اسمع بقلبك. يقول الله سبحانه وتعالى: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما، يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. سبحان الله. الله تبارك وتعالى يريد لك التوبة إرادة شرعية، يريد لك العودة والرجوع والأوبة. فلماذا تبتعد؟ لماذا تهجر كتاب الله وسنة رسول الله عليه الصلاة والسلام؟ لماذا تبتعد عن ربك سبحانه وتعالى وهو الذي أراد لك التوبة والعودة والأوبة والرجوع؟ فتب وعد وارجع مهما بلغت ذنوبك ومهما كثرت معاصيك، إلا أن الله تعالى يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. املأ قلبك باليقين في الله وبحسن الظن فيه بأنه سيغفر لك إن شاء الله إن تبت وعدت بصدق ويقين وإخلاص. والله يريد أن يتوب عليكم. هكذا قال الله. قال الله: والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. ويريد الذين يتبعون الشهوات وهم قسمين: الكفار والفساق. الكفار يريدون لك الكفر عياذا بالله، والفساق يريدون لك الفسق عياذا بالله. ينشرون الفسق والمجون من خلال الشاشات والفضائيات ومواقع التواصل الاجتماعي، يدعون الناس عياذا بالله إلى الكفر والفسق والفجور. فابتعد عن هؤلاء. ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم. شايف رحمة ربنا؟ يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا، لعلمه جل وعلا بضعفك وبسجيتك، وهي الضعف أنك ضعيف ومحتاج ومنكسر وذليل إليه سبحانه وتعالى، تحتاج إليه في كل وقت، فلا غنى لك عن الله. قال تعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فعودوا أيها الكرام وارجعوا وأنيبوا إلى الله سبحانه وتعالى، وافتحوا صفحة جديدة مع الله سبحانه وتعالى تملأ بالحسنات وتملأ بالطاعات. واصرفوا أنفسكم عن أنواع الكبائر والزلات تجدوا مغفرة من رب الأرض والسماوات. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا من التوابين وأن يجعلنا من المتطهرين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.